رمي بسلاح M4 عتاد كامل، بالاضافة الى رمانه يدوية، فلشوا البيت كله. هذا الجام قدامكم. هاي لأنا اتحدث عن السراق المال العام والسفله، رموا البيت كله بهذا العتاد، رموه كله وهذا البيت كله رمان. عندي امي هسه مصوبه، نقلوها للمستشفى وطفل. تعالوا وياي، هذا الجام كله تكسر برمانه يدوية. تعال صور، تعال صور البيت، تعال فلشوا البيت كله. بابا هاي رمانه، رمانه يستهدفون صحفي وبيت كله رموه طلقات فجوة. لأن اتحدث بصوت عالي على سراق المال العام، دزيت عصابة بفلوس وانا.